عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. اسئله كتير بتجيني زي ليه يا دكتور مش بتتريد على الذهب، او ايه الطريقه اللي بتستخدمها عشان تشتري الذهب، ولا انت مش بتشتغل على الذهب عموما. انا هجاوب على اسئله كتير بتجيني النهارده، ولكن وجب التنبيه طالما في الفيديو ده انا هوضح اللايف اكونت بتاعي على ريجوليتد بروكر، فلازم اقول لك انا هنا مش مستشار مالي، انا مش بقول لك اعمل لي كوبي ولا بقول لك اعمل زيي، ولكن محتوى الفيديو ده هيكون في نطاق الاجابه على الاسئله اللي بتجيني، وبالتالي انا هوضح افضل وامن طريقه انا بستخدمها في اللونج تيرم تريدنج بالنسبه لي. متفقين. بدايه انا معايا حاجتين بستخدمهم هنا في التريدنج: الشورت تيرم تريدنج واللونج تيرم تريدنج. الشورت تيرم تريدنج ده اللي انتوا دايما بتشوفوني بعمله على الناسداك على ال1 مينيت تايم فريم، والطريقه اللي بستخدمها هنا على الناسداك هي عباره عن السيشن تريدنج او الديلي رينج تريدنج. طيب بالنسبه للذهب انا بشتغل على اللونج تيرم تريدنج، ولكن في الحقيقه هو مش بيبقى مقتصر بس على الذهب، لا انا كمان بشتغل على المؤشرات المصريه. هوضح لك كل حاجه، ولكن بالنسبه للذهب انا بالنسبه لي بشتغل بيه بطريقتين: رقم واحد هي ان انا بحط فلوسي في صناديق استثمار بتستثمر في الذهب، رقم اتنين ان انا بشتري الذهب العيني اللي هو الذهب اللي تقدر تمسكه بايدك، فبالنسبه لي ده امن شيء ان انا اقدر اشتغل بيه على الذهب. لكن بالنسبه للشرط اللي انت شايفه قدامك دلوقتي ده بالنسبه لي ما بحبش اتريد عليه. طيب ليه؟ لان الدليفري او الحركه بتاعه الذهب على نطاق الشورت تيرم مش بتكون افضل شيء ان انا اتريد عليه، وبالتالي على الذهب انا هنا بستثمر في اللونج تيرم تريدنج زي ما انا هوريك على اللايف اكونت بتاعي. طيب الناس اللي بتسال لونج تيرم تريدنج يعني فتره قد ايه؟ طالما التريد مفتوحه لمده اكبر من شهر اذا انت هنا دخلت في موضوع اللونج تيرم. في الاكونت اللي انا هوريه لك دلوقتي انا عندي استثمارات من قيمه 3 شهور، وبالتالي على الشرط اللي انت شايفه ده فريم الاسبوع زي ما انت شايف هنا، هتعد اسبوع 2 3 4 ده بالنسبه لك شهر، اسبوع 2 3 4 ده بالنسبه لك شهر رقم 2، اسبوع 2 3 4 ده بالنسبه لك شهر رقم 3. وبالتالي الانفستمنت اللي انا كنت عامله في الذهب كان من اول المنطقه اللي موجوده هنا داخل الفير فاليو جاب الايجابيه لفريم الاسبوع، وبالتالي انا قدرت اخد كل البرايس ران اللي موجوده هنا. طيب هل ده بس الشيء اللي انا بستثمر فيه على اللونج تيرم؟ لا، انا كمان بستثمر على المؤشرات المصريه. طيب ليه المؤشرات المصريه؟ لان انا بالنسبه لي اي حركه عموما في المؤشرات سواء كانت مؤشرات مصريه كانت مؤشرات اجنبيه الفولاتيليتي بتكون عاليه، وبالتالي انا بقدر استفاد منها جدا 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 في نطاق اللونج تيرم تريدنج. وطبعا الكيفيه اللي انا بستخدمها هو ان انا اشوف الذهب او المؤشرات زي ما انا هوريك دلوقتي، بشوفه موجود جوه ديسكاونت اري وابتدي اشوف الحركه داخل الفريمات الصغيره، وبعديها باخد الكونفirmation بتاعي وببتدي اشتري الذهب سواء العيني او في السندي. طيب بالنسبه للمؤشرات زي ما انت شايف دي الحركه بتاعه المؤشرات على الفريم برضو الاسبوعي، اسبوع 2 3 4 كده شهر، اسبوع 2 3 4 كده شهر، اسبوع 2 3 4 كده الشهر الثالث. لو تاخد بالك هنا السعر كان عامل انستتيوشنال اوردر فلو انتري دريل على الفريم الاسبوعي، طبعا تصغيرا للوان داي او فريم اليومي هتلاقي السعر نزل عمل ريتريسمنت بشكل اجريسيف للاوردر بلوك اللي موجود هنا، والسعر انطلق بقوه للاعلى. طبعا السعر بيستهدف الريلاتيف ايكوال هاي على المؤشرات المصريه، ولكن الفكره دايما تكمن انا ازاي بقدر استفاد من ده. وطبعا بالنسبه لي دي افضل طريقه انا بستخدمها عشان اتريد اللونج تيرم تريدنج. وزي ما وضحت على الذهب انا هنا مش بحب اتريد الشرط بتاع الذهب العالمي، لان الدليفري بتاع حركه السعر مش بيكون افضل شيء بالنسبه لي، بالعكس الناسداك الفولاتيليتي بتكون اعلى، الفولاتيليتي بتكون احلى، الدليفري بتاع السعر بيكون افضل، وبالتالي على الشورت تيرم تريدنج فالناسداك هو افضل شيء اقدر اتريد عليه، وده انسب شيء بالنسبه لي ان انا اقدر استخدمه في الشورت تيرم تريدنج. دلوقتي انا هروح على اللايف اكونت عشان اوريك انا ازاي بقدر اعمل ده من خلال الاستثمار في السنه دي. طيب دي السنه دي اللي انا بستثمر فيها. تاني خليني اكرر عليك، انا هنا مش بقول لك اعمل لي كوبي، انا هنا مش بعمل دعايه لاي بروكر، مش بعمل دعايه لاي صندوق، مش بقول لك روح استثمر في الحاجات دي، انا فقط بجاوب على الاسئله اللي بتجيني وازاي بعمل ده على اللايف اكونت بتاعي. طيب ده صندوق بي اس بي هو عباره عن صندوق بلتون سبائك. الصندوق ده بيستثمر في الذهب عيار 24، لذلك الصندوق ده مناسب بالنسبه لي لان انا احط فيه الفلوس بتاعتي. بلتون 100 هو صندوق بيستثمر في اكبر 100 سهم في البورصه المصريه، وده اللي انا كنت وريتكم الشرط بتاعه على الاي جي اكس 100. واخيرا صندوق ازيموت جولد ده صندوق برضو بيستثمر في الذهب. طبعا زي ما انت شايف قيمه الاستثمار من 3 شهور، لذلك انا كنت بعد عليك 12 اسبوع
سواء على الذهب سواء على مؤشر الاي جي اكس 100. اتمنى اكون جاوبت على كل الاسئله اللي بتجيني. انا بتمنى لكم التوفيق وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.